والفراشين من مدينة قامشلو. إلنا شهر ونص بالتدريب الإيديولوجي، يعني فايتين بالتدريب بالأكاديمية، أكاديمية شهيد أبونا عنترية. يعني عم ناخد تدريب مشان التدريب الإيديولوجي مشان الفكر، مشان نحرر المرأة. بعدين بلشنا بالتدريب العسكري، إلنا تقريبا كمان 15 يوم بالتدريب العسكري. عم ناخد تدريب عسكري يعني مشان يقدروا يدافعوا عن نفسهم، مشان يقدروا يحرروا كل مرأة بالمجتمع، مو بس المرأة كمان، مشان يقدروا يحرروا الأرض من العدو.